السباق. صراحة نتمنى لمعاينة ومتابعة الأسماء المغربية في هذا السباق. 495 yol numarasıyla Türkiye'den from Turkey Gülcan Gündür. إذن يتم تقديم الأسماء المشاركة في هذا السباق. دخول جوج المتباريات مغربيات، تركيز دائما على الأتراك والحضور التركي. سليمة العلوي العالمي على الصورة بالمحاذاة منها تماما عندنا كلثوم بوعسرية 329 و 327 للجمهور كريم. طبعا يذكر هذه الأرقام. جوليا مارتينيل طبعا حاضرة أيضا في هذه المنافسة. إذا المشاركة المغربية نتمنى أن تكون موفقة وأن نشاهد طبعا ميدالية ذهبية. 2001 9 دقائق 44 ثانية 86 أوليفاريس. طبعا الآن نترقبوا ونشاهدوا هذه المنافسة. كلثوم بوعسرية وأيضا سليمة العلوي العالمي، نتمنى لهم التوفيق. ينطلق سباق ال 3000 متر موانع السيدات. طبعا التكتيك مهم جدا والتموضع مهم جدا في هذا السباق. الذهاب مع الكوكبة الأولى والكوكبة الثانية، الخطط التي يمكن أن ينهجها كل أو تنهجها كل متسابقة. هنا استراتيجية السباق والتقنية مطلوبة جدا. علي أول مشاركة مغربية هذا اليوم وهي مشاركة نهائية، مشاركة الباحثة عن النتيجة، نتيجة الذهب. والواضح أنه كلثوم بوعسرية تقود السباق من خلال المعاينة. كلثوم بوعسرية التي نتمنى أن تكون موفقة في استراتيجيتها تقود السباق. طبعا فيما العلوي سليمة العلوي العالمي تتأخر تقريبا بمركز أو ثلاث مراكز في الخلف. إذا بوعسرية تقود السباق المغربية. هناك تباعد ما بين السليمة وما بين بوعسرية، المفروض انه على الاقل يكون واحد الاشتباه، لانه باش تكون خطه كيف شاهدنا اليوم امس الاتراك، وخاصة في السباق ديال 10000 فكانوا جوج ديال المغاربة خلف جوج ديال الاتراك. بعد ذلك الحبابي شاهدنا كيفاش انه انطلق وقطع الحوار ما بين جوج ديال الاتراك وخلى ان السباق يولي بقائد واحد، يعني وهذا اللي خلاه كيمبوا اركاني باش انه ينطلق بقوة وما يلتفتش الخلف، لانه عرف راسو امام جوج ديال المغاربة اللي كان بامكانهم انهم يقوموا باستراتيجيه اللي تخليه انه يفقد المركز الاول والميداليه الذهبية. نشاهدوا الان العلوي انطلقات ولات في المركز الرابع، دائما بوعسريه في الصف الاول، اصبحت الان في المركز الثاني. اذا السباق يمكن نقول بانه قوي، سباق يمكن نقول بانه قوي ودائما في حذر، دائما في تريث. اصبحت الامور الان متغيرة من خلال دخول جيليا مارتين اللي في الصف الاول تحاول الانطلاقة، واصبحت الان التركية هي صاحبه الانطلاقة منجر كولكين. اذا السباق سيكون قوي، السباق سيكون قوي. ستة ديال الدورات اللي متبقيه، ستة ديال الدورات مهمة جدا اننا نتعاملوا معها بحذر. نتمنوا ان التكتيك ديال العداءات المغربيات يكون جيد، ونشاهدوا الان كيفاش اصبحت المسالة ديال متسابقه خلف كل متسابقه، يعني ما بقاتش مسالة تكتل في الخطوط الامامية. هنا بدا كيكون التباعد، بدا كينطلق التباعد بوعسريه والتركيه على الصورة. تركيا ميونغرين كوكان اللي تابعها العدسات ديال المصورين. اذا المطلوب الان هو يبقى التقارب ما بين جوج ديال العداءات المغربيات، لان كل ما كانوا قراب مع بعضهم الا وغيكون افضل. انطلاقة من جديد الان البركة المائية والحاجز المائي. اللي عجبني في السباق هو التموضع ديال بوعسريه، لان بوعسريه كتقوم بسباق جميل متموضعه في مكان مناسب، وفي نفس الوقت تعاملها مع السباق فهو جيد. السباق ديال 3000 متر موانع سيدات هام وهام جدا. دائما تركيا في المركز الاول، المغرب في المركز الثاني، وتقارب ما بين العلوي العالمي وايضا بوعسريه في هذا السباق. المركز الثاني مغربي، المركز الخامس مغربي. قلت هذا السباق الهدف منه هو الميداليه الذهبية الفضيه. جوج ديال البطلات المغربيات، وبالتالي نتمناو ان ما تنازلوش على جوج ديال الميداليات. والواضح انه مجموعة من الاعداءات كيحاولوا ما امكن يتباطؤوا، فكيتركوا المجال لا البوعسريه ولا العلوي سليمة العلوي باش انهم ينطلقوا للامام. بوعسريه في المركز الثاني، التركية في المركز الاول، العلوي في المركز الرابع الان. اذا كاين نوعا ما تقارب في الاداء ديال العداءات المغربيات، نتمناو انهم يبقاو بهذا الاسلوب وكيمشيو الان في محاولة للانسلال وجعل السباق يتكون من كوكبتين اثنتين، كوكبه تضم 5 اسماء في المقدمة، ثم باقي الاسماء طبعا في المتابعة. ونشاهدوا هنا بدات كتفك او كتنفك هذا الكوكبات وهذه المجموعة. انطلاقة دائما للتركيه في المركز الاول والمغربيه بوعسريه في المركز الثاني. تموضع ممتاز جدا للمغربيه بوعسريه التي تراقب عن كتاب تفاصيل هذه المنافسة. وهنا اذا سندخل للخمس او 4 دورات المتبقية، 4 دورات فقط، فيما المغربية الثانية يعني العلوي سليمة في المركز الرابع. بوعسريه كأنها تلتفت للخلف لمتابعة موضوع المغربية الأخرى طبعا سليمة العلوي. سباق فيه استراتيجية نوعا ما، فيه نوعا ما حذر، ما كاينش تسرع، ما كاينش انطلاقة، ما كاينش رغبة في التفوق والوصول طبعا منذ الدورة الرابعة. فدائما بأعين المراقبة بوعسرية تتابع الأمور وتجاوزت هذا الحاجز. الآن انطلقت في الصف الأول طبعا كأنه جس نبض، كأنه جس نبض. إذا السباق 3000 متر بقوة. صبحات الآن العلوي سليمة العلوي في المركز الأول. سباق المغربيتين الآن جنبا لجنب، هذا شيء جميل، جنبا لجنب أمر مهم. أن تجاوز هذا الحاجز والانطلاقة بالبوعسرية. قلت 327 329 جوج الأسماء مهمين. كلثوم بوعسرية هي ال leader، هي القائدة، هي من تقود السباق. جوج الأسماء مغربية الآن في قيادة هذا السباق، وهذا أمر مهم. نتمناو يمشيو باستراتيجيه خاصة وناخذوا الميداليه الذهبية والميداليه الفضيه. شاهدوا هنا بدا الحوار، شاهدوا هنا بدا الحوار كانهم في احدى المدن المغربية للقيام بمعسكر تدريبي. الان شاهدوا الطريقة ديال الانطلاقة، ممكن انه تكون استراتيجية من بين جوج ديال المغربيات على الاقل الانقضاض على الذهبية وبعد ذلك الفضيه، ثم ترك ما تبقى من الميداليه البرونزيه لباقي المتسابقات. لو ان حرية التصرف انذاك. على سباق مهم يمكن نقول بانه حماس كبير. الملاحظة ان سليمة العلوي اثناء القفز على الحاجز كتاخذ بعض الخطوات وبالتالي فكيخليها تراجع. 6 دقائق 43 ثانية، 6 دقائق 43 ثانية، والسباق لازال متواصل. بوعسرية وأيضا سليمة العلوي، دائما بوعسرية ال leader، دائما بوعسرية هي القائدة لهذا السباق. تركيز متواصل وكبير، ودائما نتابع كلثوم التي تقود هذا السباق بعد ما كانت تعاين بأعين المراقب. يتجاوزنا هذا الحاجز وتسرنا بشكل جيد. يلا نشاهدوا، شوف كلثوم، كاين حوار، كاين حوار، كاين حوار، كاين حوار يتكلمنا في هذا السباق. هذه واضحة من خلال هذه الصورة. جوج ديال الدورات فقط، جوج ديال الدورات فقط. نشاهدوا ان شاء الله ميدالية ذهبية وميداليه فضية. نتمناو نشاهدوا ميدالية ذهبية وميداليه فضية في هذا السباق الخاص ب 3000 متر موانع الجميع، لان المخرج ركز على السباق كاملا، عطاه حقه، وبالتالي ما انتقلناش لنوع رياضي اخر، ولو انه كان تقديم للمنافسة الاخرى اللي هي القفز بالزنه. يعني ممكن نقول بانه هذا جميل جدا. 3000 متر موانع، السيدات سليمة العلوي العالمي وأيضا كلثوم بوعسرية في المراكز الأولى والثانية، ولا يزال السباق مستمر. طبعا نتمنى أن تسير الأمور بشكل أفضل، يعني ننتظر فقط الوقت الانطلاقة، لأن الآن نسير للدورة، الدورة الأخيرة. الآن سليمة العلوي غادي تنطلق، بوعسرية تتواجد في المركز الثاني. سليمة العلوي كتنطلق، اعتقد ان الجرس غادي ينطلق في هذه اللحظات، الجرس غادي يكون بعد لحظات وبعد ذلك الانطلاقة. لتحديد من ستتمكن من الحضور بشكل قوي. سليمة العلوي كتنطلق، رفعت ال rythme بشكل كبير. سليمة العلوي كتنطلق الان وبدات كتخلي نوعا ما الفارق. وكيف كنشاهدوا بوعسريه الجرس انطلق رنين الجرس في هذه اللحظات. يعني يمكن نقول بانه الدورة الاخيرة سليمة العلوي كتنطلق نحو الميداليه الذهبيه، بدات كتخلي الفرق كبير وكبير. نتمناو الفضيه ايضا بوعسريه. بوعسريه لازم انها ترفع ال rythme اكثر. الميداليه الذهبية الان كيف كنشاهدوا من خلال سليمة اللي كتمشي بهذا الاسلوب هذا. نتمناو ترفع ال rythme اكثر، ترفع ال rythme اكثر، على الاقل ما نضحيوش ميدالية ذهبية لانه في المتناول حسب ما يبدو. يلا نشاهدوا هذا الحوار لانه قوي قوي جدا. اعتقد ان الفرنسية هي اللي كتقوم بدور المطارده، هي اللي كتبحث على الميداليه الفضيه الان، لان بوعسريه نوعا ما انهكت، نوعا ما انهكت. نشاهدوا الممر، نشاهدوا الممر، نشاهدوا الممر. هذه الدورة الحاسمة جدا، 100 متر، 100 متر الاخيرة، 100 متر الاخيرة. اعتقد بانه صراحة كنفقدوا ميدالية ذهبية. اذا بقى الامل الان فقط في الفضيه وايضا في النحاسيه. بالطيش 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 تفوز بالميداليه الذهبية، تفوز بالميداليه الذهبية. اذا تتويج جزائري، طبعا المركز الثاني مغربي، ويبدو ان البطلة بوعسريه تدخل في المركز الرابع. إذا بالطيش تتمكن من كسب الميدالية الذهبية. صراحة يعني كان سباق جيد، استراتيجية كانت جيدة، كان حديث ما بين جوج ديال البطلات، ولكن في آخر مطاف، في آخر المطاف يعني بالطيش كتمكن، أمينة بالطيش الجزائرية كتمكن من كسب الرهان وميدالية ذهبية. كنا نمني النفس صراحة بميدالية ذهبية، يعني صراحة.